دير بها عدو 100 درهم. دابا غضرب 100 درهم، غضرب 100 درهم. ربح يدي 100 درهم ولا تسلم الخير، عاود عيسى، هيا السي. ياسين. هيا السي، ها هو. باكية ميلفاي. ياسين. عشران. هتاكلوا لي. ملوك التحديات، ها هو. موطور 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 سيدي. واخا والله شواكل بالله. انا واكل. صرف عمر، صرفك. انا واكل. انا كي غنتحدى. نتحداك، يلا يلا يلا، قطع حي. ما كاينش، رجعتي لي الصف، ما كاين لا اشعار لا مول التليبوتيك. ما كاين لا اشعار لا والو. كاين لا اشارة. سالت له وحنا ندعيك. المعاونة عليه جيت لي مكروان. وحنا ندعيك. يحيى. وحنا ندعيك، ها. احسن مول. وحنا ندعيك، وحنا ندعيك. احسن مول ستاك في السطاج. شوف التحدي اللي غندير. الله يعاونك. شوف، قال لكم يحيى اللي غادي يخسر غتخبط ليه ميلفي على وجهه، اش كتقولوا؟ كاينه كاينه كاينه. ولكن ديما نسبق بوحده رابح. رابح، صافي. Peace and love العشران، يلا خليكم. المهم الدراري، خليكم مع الفيديو. مع الفيديو. ترى طرا واحد ال plan الدراري، لما قلت لهم صوروا ال miniature، ايوب خشى واحد وصيفطها. ياسين، اش كتقول في هادشي؟ تجيبو تجيب، صافي. المهم ايوب راه ساهله وحده، ياسين ساهله وحده، ايوب بدا في الثانية. لا الدراري حمروا لي وجهي. يقدر شي واحد ي abandonner فيكم، يقدر. يقدر. اللي تجبوه يخسر. ديما نسبق بوحده رابح. رابح، صافي. على الشاب خير. لا يضربونا copyright. غالي ممنوع. دخل عشان دخل دخل. سير اصاحبي. دخل ليا، انا وياك غنتلاقاو في l'urgence. ميلفاي، تحية البسيلة وصوصو ملك التحديات ديال الماكلة، كنتحداكم. الله الله، ايوب كيتحدى لي بنادم هذا. انت شكون كتحدى؟ شكاز جوج بدا. ولا كتجيب. ترى ايوب راه دخل ليه في ال boîte، راه غادي الصح. يلا ياسين. انا كنت كتستافد بيه. الكاميرا شاده كلشي. لا بعد الفات ضربني. التحدي الجاي اش فيها الدراري؟ ولا غيشمها كاملة. صح، مزيان. اش انا معاكم في التحدي. مرحبا، you welcome to عند Morocco. عايرك ايوب بلونغ. يلا ما حاش خويا وحبيبي ايوب. نضرب. شي بنين. نضرب. ياسين غادي تا هو داخل معاه. شحال باقي لك؟ 15. شحال باقي لك ايوب؟ معرفتش، 2 4 6 8 10 12 13 15. صافي كده سير. ايوب باغي يجيبها، الله. هذا باقي ما ادى المك. في رمضان الدراري نديرو تحدي ديال الحرير، شكون اللي يضرب كوكو. كوكو. برميطه. برميطة. عكسيني يا عمي. 15 بحال. لا ياسين، متبقاش طيح. ها هي الفرشيشه اللي طاحت. 15 بحال ولا 7. هذا ما سبعة. باقي باقي ما وصلتنيش حتى 10. ايوا ايوب شتك بحال بغيتي تابوني. ماشي بغيت بوندول دارين الدراسة صح. تا خبط معاك. عندكم ناكل لكم. 100 درهم تشري بها الدو والشهرة فابور شوي. سير. تصورنا على كنتي ناعس هنا في الدار تا قلنا لك تعالى دير prank. شوقات الشر. شتك سكرتي ايوب تخبط. والله شوقات. صافي. شحال. صافي ربح. سير يا ياسين شوف شحال تضرب. باقي باقي نعم. باش تحدى واحد اخر. قلت لي هو مشى عميل فيحكم عليا. لا لا، هذا هو التحدي اللي مدايرين من الاول. كون جبنا 40 كرواسه صاحبي فين هي فين غنساليو؟ ولكن المرة الجاية غنديرو. ما عرفتش جدا ما دابا درنا لي ميل فين نكون داير كرواسه ولا 100 تحداني. المرة الجاية غنديرو، المرة الجاية. عرفتي دابا باش كنحس الدريه براسي. كتصوري باغا نمشي عندها وندير معاك prank. الله عرفتي الله راسي غادي. ياسين راه مضحي معانا. والله كطولي كتجيب عندك cadeau. نجيب نضرب بس. وراه كاين احسن من ال cadeau. عداك تفارق معاك ملي تشوف هادشي. تحية ناعمة وناعمه واللي ما بغاناش عماعينا. ناعمة شكون الوالدة ولا الصح؟ ماما. حرام ما غاديش. والله كان غادي وفاقي في الفطورات. ما تنواكلش معانا. غندوك. اسير خبط والله ما عرفتش اش كاين. لا باقي كما نكون باقي بين القوس. تقدر تسارح تقدر كلشي. صافي جاوبتي. مجاوب. هادي ما سوقيش. مجاوب كتوصل على الساعة. شكون كتحدى مور الخاوة تحية من الطرح؟ كنتحدى يحيى زكريا. وكنتحدى حمزة الحفيان والعربي والدربنه. ومن هذا المنبر بغيت نقول واحد الكلمة هانيه. سير خبط. غادي نعبر الدرياش. دوي. وعنده واحد الدرياش. سير. متبقاوش تنافقوا الدراري حيت شي الفرق على شي وحده ماشي هو السبب، راه تشومو هو السبب. كاين شي. حق الله العظيم تشومو هو السبب، والله العلي العظيم. صافي. خبط ايوب صاحبي. شنو وقف شي انا؟ خبط باش تبين لي. وقفتني هي الا ما نطلعش لي ال moral. شنو هي الحب؟ ما كاين لا حب لا والو، راه كتصاوني، هاي كتصاوني ما كاينش جواب صافي. كاين حب ولا حبيبتي، كاين ربي وميتي. ويقهرشوني انا بالكجامات ضربوا ميلفاي صاحبي. ضربها سير ضربها ياسين. لا ما ياسين شي نهار نديرو شي حمار مشوي. قوي عقلية. حمار مشوي. قوي عقلية. في الغابة. عرفت شكون نعيطوا على الدراري كامل. بوديزه بوديزه ديال l'avocat. وديال الماحيه. والله شنو نديرو الدراري؟ prank جاي عرفتي شنو هو؟ واش فيه؟ ماشي prank، challenge. challenge désolé. challenge جاي شنو هو؟ وين شكون غيضرب 20 spécial؟ الدراري والله شنو نديرو؟ ما تنديرو 20 بير 20 spécial. خبط ريح تكمل على شنو تخرج. وجوج جوانات ديال المزيان. ممكن نجاوب. حيت الصوت لا كمل معانا باش الفيديو ما يجيش طويل على المشاهدين. ايوا والو. نعول عليهم كوريك كاع ما عيط على الودن يكمل معاك ايوب. عقيد بغيتو بخمسة ديال وغينو. ولكن ياسين الصراحة بين لينا كامل. ان شاء الله شدتني التشقيق انا جيت. التبوع. ها هو مشى لخوش. كنتحداك في ال challenge الجاي. سير ضربو ياسين. كاين اللي كيكمل. حبس بينا حبس. كما الدراري حنا شديناه حي قال لك ما ندويش معاه ودوا معاه. دوما الدريه. اش كتقول في هادشي اخا؟ خويا انا مش قاوداوين بزاف. شوف كل حاجة وقت الوالدين وقتهم والدريه الدريات وقتهم والماكله شي بوقت اخويا. كتب عليك وقفت. تضرب خبط. وقفت اخويا. خبط انت كتحدى ليا. حمزة والدراري راه يساليو. حتى والله مخير تحطهم يكمل هادو. صافي دابا كتحداهم من الداخل. كنتحداهم ولا شي حاجة اخرى. شكون؟ حمزة ويحيى وسميتو اشرف. صافي. الودن. اشرف العام. لا لا ما يبانش. ما تجيش قدام الكاميرا. المهم خوش كنطلبوا منكم تفاعلوا مع عمر. حنا كاملين كنتعاونوا مرة أخرى إن شاء الله نتحدي ياسين شي تحدي مقابل. البيرة. هي من مين؟ بير المين البير. فيه ما بقاوش ندورو بها بزاف، قهرتنا صاحبي. الشبكة ديال الحوش. قلت لكم حمار مخدر باللفت. والله عشان السيد جيهان بدا كيخبطها. كتخبط. اخر وحده قلت لك غتدخل صافي، قلت لك هذه غتدخل غنعس لك هنا. اي شحال ضربتي دابا؟ ضربت 8 ولا ما عرفت 9. وفين كاين خويا صافي راه وقفت. الاخرى اللي تحديتي هما كيبان لي انا يربحوك. المهم ما غنتحداهمش انا في ميلفاي، غنتحداهم في شي حاجة اخرى. فاش كتحدى؟ غنتحداهم في شي ماكله اخرى. المهم نديرو شي ماكله اخرى ولا نديرو اللي غتبغي انت. سير. عايزنا قرعه كوكا صاحبي وشي حاجة. تخبط. خور. المهم الدراري ايوب بوندول مشى للطواليط يفرغ هذاك الشيء. ياسين هز فلوسك. حال طيبة ايوب. هايا. ايوب كيتحاسب دابا. شنو هي الكلمة الاخيرة اللعيبات؟ هو نقول لك الكلمة الاخيرة، بنادم يدير challenge مع الاصدقاء ديالو ويدير prankات بحال هكا ويضحك بالماكله ويضحك بالتحدي. اما باش نبداو نتحداو بعضياتنا في الزنقة ولا نقلل من احترام ديال هذا ولا ندير هذا حاجة ما كاينش. بنادم يتحدى بحال هذا صاحبي جينا للدار حدينا ماكله ضحكنا لعبنا بخير. حتى انا ما ربحتيش، حتى انا ما ديتيش تقريبا هاد 100 درهم. ما كلشي. حتى انا ما ديتيش هاد 100 درهم. المهم راك كليتي، المهم راك ضحكتي، غتخرج شبعان. واحسن حاجة الرباح هو تكون كرش عامرة. الباقي إشاعات. المهم الدراري ديروا like واللعيبات، تابوناو في la chaîne باش يوصلوكم فيديوهات جاي، وان شاء الله نشوفكم في فيديو اللي جاي.